باكر عيد ونعيد، ناكل مرقة سعيد، سعيد مو ابننا. ألا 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 ألا، باكر عيد. والله لا احرق الجو حرق. ان شاء الله اشتري مسدس مال كمان جماعتي. يلا يلا نروح للبيت. ابو فاضل، ابو فاضل، ابو فاضل. تابعني ولا وتحب الصباح. ابو فاضل، ابو فاضل. وياما وصبح الصبح. والله ما اعرف شلون اعايد ابويا، والله استحي. كل عام وانت بخير يابا. والله نسيت يابا. كل عام يابا، والله ما اعرف شو اقول. ابني يقول كل عام انت بخير، كل عام انت بخير. يلا ما يخالف، تعطيني بوسه. يابا لعد وين ماما؟ يا وليدي، كل عام وانت بخير. انا ماما، كل عام انت بخير. ما مرة ما اعرف اقول. يلا ماما، خل ابوسك. ايش بيك؟ فطرت راسي. انت ابني وانا احبك. يعني لا تحبيني هيك تبوسيني؟ تعال هاك يا بعيدية. هلا اخي يا بطيني. هاك ابني، هاي 1000. يا بس اسوي بالالف فرد 5 10. يلا عتاك، هاي 10. نعمة جيبها. يما طيني التمنة. هاك ابني، هاي 5. جيبيها، شو تسوي لها؟ نعمة الله. يا الله، بدينا ب15,000. بعد عمامي وخوالي يجون، راح اشتري مسدس مع سكن. تعلمني وين رايح؟ هسه اجي يابا، هسه اجي. الله اللي يشتري من هذا الولد. يلا جماعة، حتى نشتري مسدسات سكن. عافية الواحد ما مشتري مسدسات مال سكن، لا حد يشتري، زين؟ هذا من جا؟ ليش بالله؟ اني قلت لكم اللي يشتري اسوي بيه سحر، واشوفكم سحر مالتي، اخلي الدنيا تنطر بس يمي. يلا بلا، خلينا نشوف. هاك شوف السحر. لك والله صدق. ها، ايش قلت لكم؟ يلا يلا، بعد ما راح نشتري، يلا روح. دير بالك حد يشتري، ترى قبل موته. اقول لكم والله يخوف. انت عارف اني دعبول؟ يلا لعد، يلا اني ودعبول وحنشت وحيدك. يلا ها هي، خلينا نتعارك. من القتال. مولاي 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 مولا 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 مولاي. اخ يا بابا، موتنا كتير. يلا انه بعد حد يتحداني. ابو فاضل، اسمعوا يا ايها الناس، اسمعوا.